السلام عليكم شباب، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذه الظرفيه اللي شويه صعيبه اللي تتمر منا البلاد، تمر منا العالم كله. آه الحمد لله على كل حال. دونك كما تتشوفوا راه الدوله المغربيه اتخذت بزاف نتاع القرارات باش تحمي المواطنين من هذا الوباء. بين هذه القرارات اللي اتخذت فهو التوقيف تاع الدراسه بجميع انواعها. دونك فاش تنقولوا التوقيف تاع الدراسة تنقولوا سدوا المدارس، تنقولوا سدوا المعاهد، مي ما تنقولوش ما عادش نستمروا في الدراسة. دونك حنا بطبيعة الحال في المسار على غرار باقي المدارس والمعاهد. راه حنا بدلنا واحد المجهود، الإدارة تاع المسار بذلت واحد المجهود كبير، لي فورماتور وكذلك، باش نحاولوا نوصل لكم داكشي اللي كنا معولين نوصلوه في لي كلاس. غادي نحاول ان شاء الله نوصلوه من خلال هاد الوسائل البديله اللي هي هاد القناه والجروب تاع الواتساب. داكور. دونك نبغي شويه نتاع عفاكم، شويه نتاع الجديه من جهتكم حتى نتوما، شويه نتاع الالتزام، شويه نتاع التفاعل باش ننجحوا هاد الفتره. اتفقنا؟ الو. آه بالنسبه لو كور، باش نكملوا فين وصلنا. دونك وصلنا لا سيكونس اللي شفنا فيها لو جورنال، شفنا فيها لو غون ليفر اي لا بالونس. يلا دخلنا ليهم مع كامل الاسف ديك الحصه وحتى توقفات الدراسه. دونك ما فيها باس غادي ندير واحد البتي رابيل على لو جورنال، ندير واحد البتي رابيل على لو غون ليفر، ونشوفوا داكشي اللي بقى لنا في لا بالونس. الو، كما قلنا لو جورنال هو لو دوكيمون كونطابل ولا لانسترومون كونطابل اللي تستعملو لو كونطابل، تستعملو لونتربريز باش دير لونغيسترومون نتاع لي زوبيراسيون اللي تديرهم ديال مانيير كوتيديان. داكور. دونك كما قلنا في الاول، فاي اوبيراسيون ولا اي ترانزاكسيون بغات ديرها تبغي ديرها لونتربريز، خاص ولا بدا ديرها لونغيسترومون. مي داك لونغيسترومون كما كنا قلنا راه خاصو شي شروط. من بين دوك الشروط خاص تكون لا دات تاع لوبيراسيون، تكون لا ناتور تاع لوبيراسيون، تكون لو مونطون تاع لوبيراسيون. هادو المينيموم. داكور. دونك هاد الشروط هادو باش يتجمعوا كاين واحد لو دوكيمون اللي هو لو جورنال. داكور. دونك شفنا ديجا بدينا دخلنا لو جورنال. الوغ بالنسبه للو كور، باش نربحوا شويه الوقت، ما نضيعوش الوقت في لا فيديو، تكون لا فيديو تكون صغيره وتكون فيها غير الريزومي. الوغ ما عادش نبدا نقرا عليكم هادشي كله. هادشي كله ديجا راه عندكم في لي بوليكوب اللي عطيتكم. ما فيها باس اللي ما عندوش البوليكوب او لا اللي تضر ليه البوليكوب او لا، راني هاد الكور هذا اللي غندير في هاد لا فيديو غادي هاد الفيشي غادي نحطو لكم في الجروب تاع الواتساب. داكور. دونك غنحطو في الجروب تاع الواتساب كوم سا يكون ديسپونيبل حتى نتوما عندكم. وحاجه اخرى عفاكم، راه لا كاليتي تاع الفيديو يقدر ما تكونش مزيان. دونك انا نعول بالدرجه الاولى راني معول على هذا الفيديو، بالدرجه الثانيه معول على الواتساب خلال تلقي التساؤلات ديالكم والملاحظات ديالكم، باش ننجحوا ان شاء الله هاد المرحله كما قلت. هاد المرحله كما قلت ديجا. دونك لا نيسيسيتي دو جورنال، يعني الجورنال راه هو ضروري. لا بريزونطاسيون دو جورنال اللي هي اللي اهم منا بيان سور. دونك لا بريزونطاسيون دو جورنال، دونك اون écriture جورنال كومبرون. دونك ها هما داكشي اللي ضروري خصو يكون جورنال: لا دات، les numéros et les intitulés de compte débité et crédité, les sommes ventilées, le libellé. D'accord. Alors بالنسبه للبريزونطاسيون ديال الجورنال كنا ديجا شفناها. دونك تيكون لي دو بروميير كولون، الوغ النيميرو دو كونت ا ديبيتي، النيميرو دو كونت ا كريديتي. كما كنت قلت لكم حنا غادي نخدموا بان سول كولون نديرو فيها نيميرو دو كونت. داكور. سوا ا ديبيتي سوا ا كريديتي. اتفقنا. دونك هاد لي نيميرو دو كونت هما اللي تنجيبو من لو بلان كونطابل. ابخي لا دوزيام كولون تيكون فيها ولا لي كونت ا ديبيتي اي لي كونت ا كريديتي. دونك ديما لو كونت اللي غادي ديبيتا تيكون على اليسار، سي اون اوبليغاسيون، و لو كونت اللي تيكريديتي يكون على اليمين. ابخي تيكون عندنا لي دو كولون الاخرين، تيكون واحد تاع الديبي تاع لي مونطون تاع الديبي اللي عندهم علاقه بهاد لو كونت اللي في الديبي، و المونطون تاع الكريدي عنده اللي عنده علاقه بالكونت
اكريديتي. داكور، وتنجيو لتحت في الوسط تكون لو ليبيلي. بيان سور لو ليبيلي كما قلنا هو لا بيس جوستيفيكاتيف، فاكتور شيك اكسيتيرا. الفوق هاد ما بينش في هاد التراسي، دونك الفوق هنايا في هاد الفوق من لو كونت في الوسط تتكون لا دات، تكون لا دات دو لوبيراسيون. دونك هاد l'article تسمى l'article simple. Tout simplement علاش يتسمى l'article simple. L'article est simple lorsqu'il y a un seul compte à débiter, un seul compte à créditer. Donc تكون عندنا كونت هنايا كونت في الديبي وكونت في الكريدي. ابري كان عندنا l'article composé، ما كاينش شي فرق بيناتهم، تيبقاو نفس لي كومبوزون. غير هنايا قالنا بانه l'article est composé lorsqu'on débite un ou plusieurs comptes et on crédite un ou plusieurs comptes. Donc فاش يكون عندنا plusieurs comptes à débiter et plusieurs comptes à créditer. Donc tout simplement هذا هو le journal. Elle est très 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 simple. Après donc le journal تندوزو un autre document اللي هو le grand livre. Donc le grand livre، mais قبل ما ندخل le grand livre كاينه واحد لابليكاسيون نطلب منكم انكم تصاوبوها، فيها 4 تاع لي زوبيراسيون. دونك le 1 11 chèque remis au fournisseur 5000 dirhams numéro تاع الشيك. le 3 11 vente de produits fini facture numéro 4 le montant après le mode de règlement. le 5 11 achat de matière numéro تاع la facture le montant le mode de règlement. L'encaissement, le 6-11, encaissement d'un chèque d'un client, le montant, le chèque, le numéro de chèque, d'accord. Alors, maintenant, on va passer au journal les opérations du mois de novembre. Donc, هاد l'application كلكم مطالبين انكم تصاوبوها، كل واحد يصاوبها في ورقه، يكتب عليها سميتو ويصورها ويبارطاجيها لنا ولا يبوبليها في الجروب نتاع الواتساب. كلشي مطالب بهاد القضيه. الله يجازيكم بخير. دونك في لو جورنال عندنا هاد لابليكاسيون. بعد نشوفو لو غران ليفر. الوغ لو غران ليفر، الوغ لو غران ليفر تو سامبلومون كيما قلنا هما دوك لي كونت شيماتيك اللي كنا ديجا خدمنا بهم في لا سيكونس تاع لو كونت. يعني تنشدو كاع دوك لي كونت اللي خدمنا بهم اللي درنا لهم لونجسترومون في لو جورنال، تنحولهم لي كونت شيماتيك. شاك كونت نديرو له كونت شيماتيك ديالو و نكوبيو تنكوبيو هادوك لي مونطون اللي في الديبي اللي تيكونوا في الديبي تاع لو كونت في الجورنال، في الديبي تاع الكونت شيماتيك، وفي الكريدي فين ما كان شي كونت مقيد في الكريدي داك المونطون اللي في الكريدي نقيدو في الكريدي ديالو في الكونت شيماتيك. داكور، دونك كل كونت بوحديته. بيان سور بالاضافه الا كان عندنا شي كونت شي اكزرسيس باردون شي بيلون دوفيرتور، دونك هذاك البيلون دوفيرتور حتى هو تنحولوه لي كونت شيماتيك. دونك كما قلت لكم ديجا في الكلاس، هادشي راه كما قلت راه تنديري ان بتي رابيل عليه، شي ديجا شفناه. داكور، دونك فاش نقول لو غون ليف دونك تنهضروا على تو سامبلومون لي كونت ولا لي كونت شيماتيك. الوغ البريزونطاسيون du grand livre. Donc هنا عطاونا un compte ou un type parmi donc les trois types اللي كنا شفنا تاع les comptes. Donc après قالنا dans un esprit de simplification on utilise que les comptes schématiques. Voilà, donc les comptes schématiques débit crédit, le numéro de compte, donc obligatoirement avec numéro de compte plus l'intitulé de compte signé تاع compte, ou bien sûr تنديروا تنقيدوا les montants تاع الديبي هنايا les montants تاع الكريدي هنايا وفي الاخر تنسولديو لو كونت. Tout simplement هذا هو le grand livre. Après le grand livre تندوزو la balance. Donc la balance des comptes. Alors اشنا هي la balance. Donc la balance des comptes est un tableau donnant à une date déterminée la liste de tous les comptes classés selon le plan comptable marocain avec chacun d'eux. Donc le total des sommes emportées au début, le total ainsi de suite. Donc la balance est un document comptable de synthèse périodique. Le rôle de la balance. Je n'ai le rôle de la balance. Pardon, le même deux le rôle. Donc la balance est un document comptable de synthèse périodique. ماشي ان état de synthèse. عفاكم ردوا البال. Les états de synthèse شفناهم ديجا راه هما 5. اللي هما البيلون، CPC, le SG, tableau de financement et l'éthique. La balance, le grand livre, le journal, ce ne sont pas des états de synthèse.
d'accord. alors la balance c'est un document comptable de synthèse يعني de synthèse تعطينا حاجه تيجمع لنا داك الريزومي تاع دوك لي كونت اللي دوزناهم من لو جورنال ودوزناهم لو كون ليف. دونك لا بالونس تعطينا ديك لا سانتيز ديال كل كونت يعني لا سيتياسيون ديالو لو موفمون اللي وقع فيه اي لا سيتياسيون فينال ديالو اللي بغا نقولها لو سولد فينال ديالو داكور. دونك alors le rôle de la balance est un instrument de contrôle disons pardon est un instrument de contrôle des enregistrements. D'accord. Donc il a qu'à dire chez erreur l'enregistrement du journal ومن بعد ديك l'erreur حولنا لو grand livre ومن sur la balance تبان عندنا ديك l'erreur. justement c'est un instrument de contrôle دابا نشوفو كيفاش. et bien sûr est un instrument de gestion. فنقول un instrument de gestion يعني يعاون l'entreprise في la gestion financière ديالها باش تعرف la situation de chaque compte et après تاخذ des décisions selon chaque cas ولا selon chaque situation. دونك الديتاي ما عادش نقرا بيان سور ها هو غتلقاو هنايا. الوغ نمشي نيشان لا بالونس لا بريزونطاسيون دو لا بالونس. الوغ لا بريزونطاسيون دو لا بالونس تتكون هي هادي. تكون عندنا اون كولون الاولى فيها لي نيميرو دو كونت. الوغ في هاد لي نيميرو دو كونت راه سيت اون اوبليغاسيون انهم يكونوا كلاسي سولون داك لوردر نيميريك تاع لي كلاس. دونك تنبداو بلي كونت اللي كاين في الكلاس 1 تنساليهم عاد تندوزو لي كونت تاع الكلاس 2 تنساليهم ندوزو et ainsi de suite. Classe 3, classe 4, t'as la classe 7, puisqu'on a fait la classe 7. D'accord. Alors, la colonne la colonne الثانية les intitulés de compte. Tout simplement, السمية تاع les comptes. باش نقول مثلا exemple تاعتي الكلاس 1 بديت بكابيتال 1 1 1 11 11 11 دونك تندير 11 11 هنايا وتنجي تنكتب هنايا كابيتال. سي تري سامبل. La deuxième colonne, les soldes initiaux. Donc, pardon, la troisième colonne, les soldes initiaux. Donc, ça نقول les soldes initiaux. يعني مثلا هضرنا الا في حاله الا كنت خدام على شي اكزرسيس اللي عندي فيه لو بيلون دوفيرتور ولا لو بيلون دو ديماراج ولا فوالا البيلون ولا البيلون دو ديماراج البيلون دوفيرتور. داكور. ولا البيلون دو ديبار كل تقدر تلقاوه في شحال من سميه. دونك فاش يكون عندي هاد لو بيلون تيكون مطلوب مني ان نخدم البيلون انيسيال ونخدم الجورنال ونخدم الكغون ليفر عاد لا بالونس. دونك هاد لا كولون راه غير بالبيلون. الا ما كانش عندي شي اكزرسيس فيه البيلون دوفيرتور ولا دو ديبار راه ما تنقيس والو في هاد لا كولون هادي تاع لي سولد انيسيو. داكور. الوغ هاد لي سولد انيسيو الا كان عندي البيلون خدمت فيهم دونك تندير لي كونت تاع البيلون تندير لي مونطون. فاش نقول لي كونت نتاع البيلون يعني هاد السولد هاد لا كولون نكونوا خدامين فيها من لي كلاس من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 5. دي بي بيان سور راه هو غادي يكونوا فيه لي كونت نتاع لاكتيف يعني لي كونت اللي عندي في لاكتيف والكريدي لي كونت نتاع الباسيف. اتفقنا. والتوتال نتاع هاد الدي بي تاع هادي خص يكون هو التوتال نتاع لاكتيف. التوتال تاع هاد الكريدي هو التوتال تاع الباسيف. دونك هاني راه مبينها لكم هنايا. دونك البيلون انيسيال وهنا تيكون التوتال تاع البيلون. لا كولون سويفونت لا كولون سويفونت فيها لي موفمون. تو سامبلومون منين تجيبو هاد لي موفمون هما لي موفمون اللي تيكونوا عندنا في الجورنال. هما داكشي اللي تيوقع في الجورنال داك لونغيسترومون اللي درنا في الجورنال. داكور. الوغ كيفاش تنجيبوهم؟ بيان سور ما غاش نرجعو للو جورنال باش نجيبوهم. هو سي بوسيبل نمشيو للجورنال مي من الاحسن ما نمشيوش. داكور. نرجعو غير لو غران ليفر لو غران ليفر اللي هو لي كونت شيماتيك. دونك راني عطيت هنا ان اكزومبل. دونك هذا سيبوزون حنا في لو غران ليفر بغي نخدم هنايا. الوغ لي سولد انيسيال كما قلت نخدمو في هاد الكولون الاولى تاع السولد انيسيو. لي موفمون هما هادو يكونوا مقيدين هنايا بالنسبه للدي بي وتيكونوا مقيدين هنايا بالنسبه للكريدي. داكور. الوغ هاد لي موفمون ما تندخلش فيه يعني تنجمع التوتال. مثلا كنت خدام على كونت 15 دونك تندير تكون ديجا في الكرون ليفر كاين عندي 51 61 هنايا تندير كاس دي بي كريدي وتيكون ديجا عندي في البيلون انيسيال مثلا المونطون تاع لا كاس 5000 درهم. داكور. وتنجي فين ما في الكرون ليفر تنكون فين ما كاين عندي كاس مقيده في الدي بي
نقيد داك المونطون ديالها هنايا، مثلا 5000 درهم، 6000 درهم، 10000 درهم، 1000 درهم، 500 درهم. دونك هما هادو. دونك تنجمع هادوك على ليكسيبسيون، ما تندخلش معاهم لو سولد انيسيال. دونك تنجمع غير هادوك اللي في الجورنال، تنجمعهم هنايا. داك التوتال ديالهم هو تنقيد في الديبي نتاع الكونت كيس هنايا في هاد الموفمون. نفس الشيء بالنسبه للكريدي، تنجمع الموفمون ولا التوتال تاع الموفمون تاع دوك لي مونطون اللي قيدت في الكريدي، وتنديرهم في هاد لا كولون تاع الكريدي في الموفمون. هادشي اللي عندي في هاد لا كولون. ومن بعد لا تخوازيام كولون اللي هي لي سولد فينو، يعني السولد فينال دو شاك كونت اللي تنجيبو من لو غران ليبر. فاش تنجي الكيس تنكون ديجا سولديتها في الكونت شيماتيك ولا في الغران ليفر. تنهز داك لو سولد، الا كان ديبيتور تنقيدو في الديبي، كان كريديتور تنقيدو في الكريدي. ما بغيتش نعتمد على الكغونيغ في داك لي سولد، حيت عندي جوج د الحوايج: اما تنمشي تنديرهم كوبي كولي من الكغون ليفر ونكوبيهم في ديك السولد فينا، او لا كاينه طريقه باش نحسبو. هو تنشوف، تنجي لا بالونس نيشان وتنشد لو سولد انيسيال الى عندي في الديبي نتاع لو كونت، تنزيد عليه الموفمون تاع الديبي، تنقص منه الموفمون تاع الكريدي تيعطيني لو سولد. ديبيتور لا كريديتور ديبون واش عندي الديبي كبر من الكريدي، يعني التوتال تاع داك لي مونطون اللي جبت من الديبي الا كانوا كبر من الكريدي راه غادي يكون سولد ديبيتور. كان العكس، كان الكريدي كبر من الديبي راه غادي يكون سولد كريديتور. دونك جوج طرق: اما نمشي كما قلت لكم ناخذ ندير كوبي كولي من الكغون ليفر ونجي هنا نيشان، اولا نحسبهم بهذه الطريقه اللي قلت لكم قبل. دونك نشوفوا هاد التوتال. دونك كما قلنا التوتال تاع السولد انيسيو خص هو التوتال بيلون. التوتال تاع الموفمون يكون هو التوتال تاع الجورنال، يعني التوتال تاع الديبي سيكون التوتال تاع الكريدي يتساوي. دونك هاد تي ان تتساوي هاد لي، فوالا توتال 1 يساوي توتال 1 تاع الديبي الكريدي، توتال 2 تاع الديبي خص يساوي توتال 2 تاع الكريدي في الموفمون، او توتال 3 خص يكون تيساوي توتال 3 تاع الكريدي تاعو. الا ما خرج ليا شاك توتال تاع شاك كولوم تتساوي، دونك هنا عندي خطا. هنا فين تنقولوا بانه راه لا بون سي ان انسترومون دو كونترول. الا كنت داير شي ايرور في الجورنال او لا في الكون ليفر، هنا فين غيتبان لي ما غاديش يخرج لي هادشي متساوي. داكور. ومن بعد تكون ساليت لا بالونس ديالي. دونك علاش باقي تتنفعني هاد لا بالونس؟ تتنفعني باش نقاد لو بيلون دو كلوتور ولا دو فان ديكزارسيس مع لو سي بي سي. دونك علاش تنعتمد في هاد لا بالونس؟ تنمشي لهاد لي سولد فينو. دونك لي سولد فينو تنبقى تناخد كل مونطون تاع شاك كونت وتنخدم به. بيان سور لي كلاس من واحد حتى لخمسة راه تنصاوب بهم البيلون دو كلوتور ولا البيلون دو فان ديكزارسيس. و لا كلاس 6 و 7 اللي هي ديال لي برودوي لي شارج اي لي برودوي تنخدم بهم سي بي سي. هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو اللي حتى ولا في هاد الحصه هادي. دونك كما قلت ان شاء الله اليوم في العشيه راه غادي نحل ليكم ولا نعطيكم لوتوريزاسيون في الجروب تاع الواتساب على قبل جوج د الحوايج. الحاجه الاولى هو تحطوا صحيح كما قلت تاع ديك لابليكاسيون نتاع الجورنال اللي حتى تكون في الاول، كل واحد كما قلت لكم يقاد تعافاكم فرقه ويكتب عليها سميتو ويبارطاجيها في الجروب. داكور. الحاجه الثانيه هو غادي نحط لكم هاد الصباح غادي ندخلوا للجروب واتساب، غادي تلقاو واحد اكزرسيس اللي طويل اللي غادي نجيبو فيه هادشي اللي تنشوفو من الاول، اللي فيه البيلون دوفيرتور، فيه لو جورنال، فيه لو غون ليفر، فيه لا بالونس، فيه البيلون دو كلوتور اي لو سي بي سي. دونك طويل، بغيتكم حتى هو تصاوبوه. دونك اليوم ان شاء الله في العشيه بغيت ندخل للجروب نعطيكم اوتوريزاسيون، غنعطيكم ساعه ونص. دونك من الخمسة حتى لستة ونص يكون عندكم الحق باش ديبوزيو هاد لي دو زيكزيرسيس لابليكاسيون بليس هاد ليكزيرسيس، او ديبوزيو الاسئله اللي عندكم. اللي عنده شي سؤال، شي ملاحظه، شي حاجه ما فاهماش، راه مرحبا. فاش نقول الاسئله دونك سوا باغ ايكري سوا بميساج اوديو، ما عندناش مشكل. اتفقنا؟ عافاكم الشباب. دونك بالنسبه للوقت راه تنظن بانه 99% منا كاملين عنده الوقت هاد الساعه. بالنسبه للناس اللي تيقراو ما بقاوش يقراو دابا راه جالسين، دونك فرصه ما باقيش تخدموا من ورا ما عنديش الوقت باش نقاد ليكزيرسيس ولا. بالنسبه للناس اللي خدامين الله يعاونهم، الله يكون معاهم في هاد المرحله.
مي فاش نقول غنحط الفيديو النهار كله دونك راه كافي الوقت. التمرين لا عطيناه واحد الساعة ولا ساعة ونص وصاوبناه أو قل، ونزيدو واحد الساعة إن شاء الله في العشية تاع الجروب، دونك راه غادي يكون كافي. ونتمنى انكم تعاونوا حتى نتوما من جهتكم باش نوصلوا الماكسيموم تاع لي زانفورماسيون والماكسيموم تاع لو كور يوصل خلال هاد الفترة هادي ان شاء الله، اللي غادي يكونوا تنتواصلوا عبر هاد القناة او لا عبر الجروب نتاع الواتساب. هذا ما كاين. خليت لكم السلامة والصحة إن شاء الله، ونتمنى نتلاقاو في أقرب وقت ممكن بإذن الله تعالى. السلام عليكم.